في اموال، في اموال. ما ادري والله تميمي برج شهر 6، الصراحة ما عندي فكرة. دلو الله يعينه، الله يعينه، دلو تعبان هالفترة، مرهق مرهق نفسيا. هاي شملان. قديش؟ ايه قديش 6؟ لأنه في أول 6 وآخر 6. يا عمري خلونا نكبس شوية روحي مع بعض إذا بتريدوا، إذا ما في على حياتنا خطر، ونشكلس الأمور معليه. وأحرك كل واحد يقرب لك. هي برج الكلب، أيوة ما تعاملت معهم الصراحة، يعني في منهم بس أنا ما تعاملت معهم هي الفئة من الأبراج، فما فيني فيدك، ما رح أقدر فيدك يا عزيزي بالمرة. يا روحي خلونا نكبس شوي مع بعض لو سمحتوا، يكون في تكبيس حتى يرتفع ال live، هيك ما بيطلع ال live أبداً. وبهاي الدولة جنسني. اضغطوا لي على التصويت لحتى اشوف التصويت المبتسم، على اساس انتو الحياة معكن رائعة ومدهشة ومذهلة. okay مش انا، انتي بنت ولا صبي؟ بشوفك عندي بال live بس ما بتحكي كتير، ليه؟ تميمي ليه لهلا مالك مشترك بالقلب؟ شو اسمك يا قلبي؟ في عالم كتير بتقعد عندي بال live بحب أعرفها، بس ما بعرف ليه ما بيكتبوا كتير، يعني قليلين الكلام. عشت الأسامي. شو بدنا نسمع غنية؟ عطشان. والنعم والنعم يا روحي. عايشة بمصر ولا وين؟ عموري أهلين أهلين بالعقرب الكبير، أهلين أهلين بيلي طالع وفايت وماله قاعد بالشغل. حفلات شواء وما حفلات شواء فاتح لها انت هاليومين. لوما welcome لومتي. يا لوما لازم ينزل لنا اسد شكله. يا لوما بدنا اطيب، بدنا اسوده. مشتاق لك ميت عليك. خلونا نكبس، بدي تكبيسات حبيباتي، بدنا تكبيسات. لا مني لا. اللهم امين. اسود حتى الشبع، و universe حتى الدلع. امين امين. تستحق جوليا، تستحق الاسود استثماراتكم الصحيحه بهذا ال live. عطشان يا برق السما. شو تغديتوا اليوم؟ شو كان غداكم اختي جوليا؟ هذا الحساب لاختي بس انا بفتح بدالها، هي مرضانه هلا حرام.